حوت بغينا نطيبو، يعني بحال نقولوا بغينا نشويوه. قلنا احتاجينا الملح. عندي هنايا كيلو ونص ديال دورادا، يعني عندي ثلاثة د الحبات ديال دورادا فيهم كيلو ونص. وهنا عندي شوية ازير، غندير واحد المعلقة صغيرة ديال الازير، وغادي ندير واحد شوية الثومه. غنمشيو للجريده ديالنا باش نحيدوها. يلا ومعايا. اذا هذه هي الجريدة ديالنا، غنحيدو شوية الثوم، جريدة صغيرة درت فيها الثوم يعني باب الدار، ودرت فيها الفيزان ديال الثوم ولا شي حاجة ديال خضر، اي حاجة عجبتني كنديرها فيها هنايا. اذا الثوم درناها عندي في الدار، تنبتات.